الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبي الله، وبعد. هذه رسالة لكل مؤمن في كل مكان، عنوانها قعود ذل وسير الكرامة. هي رسالة تبين أثر القعود ونتيجة التسويف. القعود الذي لا يأتي بخير ولا يحضر بتفاعل مثمر، أهله يعشقون التواكل ويعتمدون على الاتكالية ويسهرون مع العبث، وتراهم يعيشون في قلق مستمر ويقبعون في مستنقع التأجيل والتسويف، ويبنون من الأحلام ما لا يستطيعون تحقيقه. راياتهم سوداء من سواد خطواتهم الشيطانية، وغاياتهم خرقاء لأنها لا تعد أن تكون شهوانية. شعارهم عش يومك، ودثارهم خيوط الإحباط. فرضوا بكل ذلك القعود مع الخوالف، وحبوا لأجل رغباتهم الدونية الصف الأخير. إذا دعوا إلى مجال عمل اثاقلوا إلى الأرض، وإذا طلب منهم إنجاز دفنوا برؤوسهم التراب. أكثر ما يتعبون لأجله الحديث بتذمر وفوقية وسخرية عن الناس، وأجمل ما يحملونه من أخلاق بالنسبة لهم الحسد والكراهية وبغض الآخرين. لا رأي لهم يسمع، ولا أثر لهم يتبع، ولن يجد وارثهم بعدهم مطمع. تراهم صما بكما عميا إذا حضر الخير، وشعثا غبرا إذا دعوا للبذل. يوقدون لكل مهزلة نار، ويرسمون لكل عار شعار. فأحاطهم الذل عن اليمين واليسار، فكان أي الذل النتيجة المتوقعة، والحنظلة المرة، والآهات التائهة الحائرة. أهل القعود عجزوا عن اكتشاف ما يملكون من طاقات ومواهب وإمكانات، وواظبوا على مواعيد حددتها الأنفس واللذات، مخمومين بقلوب مريضة، مأسورين لهموم متزايدة. طووا مراحل حياتهم في اللحظة الحاضرة، واختزلوا سنين أعمارهم في أحلام اليقظة. فكانوا فعلا لمملكة الذل ملوك، ولمواطن الهوان أسياد. نعم، إنها النتيجة المحسومة والخطوة المرسومة. مع القعود يتولد الذل الحقير. وفي المقابل من القعود يأتي السير، فالحركة ولود والقعود عابر. وفي مواجهة الهموم الدنيئة تأتي الهمم العالية، فالذل للأشقى والعز خير وأبقى. والسير لا يرتبط بوقت ولا مكان، وليس له خطاب ولا بيان، إنما هي الهمم التي تسوق الأنفس لمعالي الخصال، وترمي بالعزائم لمواطن الرجال، وتبني بعد الفناء ذكر من أسس الأجيال وسطر الآمال وخلد في كل ميدان سجال. المضي إلى السمو وسيلة، والغاية الغاية، والجنة الجنة، وللرجال همم، وللصقور قمم، وللمتتبعة من القوم لمم. من يعمل يصنع أثرا، ومن يضحي يبقي ذكرى، ومن يتعرض للمكاره تصقله سيوفها، ومن يعاني بالظروف تلين أمامه الحتوف. ومن صان بان، ومن عز بز، ومن أعطى أخذ، ومن جد وجد، ومن زرع حصد. ولكل مجتهد نصيب، ولسجناء الكرامة حياة، ولأسرى الصمود كيان، والعظمة للصابرين، والسؤدد للعاملين. وسيجزي الله الذين أساءوا بما عملوا، ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. من يريد التغيير عليه بالمسير، ومن يتلمس جدار التفوق عليه بالسلم القوي، ومن يبغي الصدارة فلا بد من الجسارة. وطريق القمة فيه الملمة، الأشواك فيه مستقرة، والمفاوز في عرضه وطوله، والمخاطر تحاصره، والأقدام حافية، والقلب مشغول. وحفت الجنة بما تكرهه النفس وتستثقله الروح. لذا كان لذلك المكان الشاهق أصحابه، فلله درهم يوم أن أهانوا كل غال ونفيس، وضحوا بكل دقيقة مع جليس، وداسوا على أنف إبليس. فكان لسيرهم طعم رائع المذاق، وإن كانت أقدامهم حافية، وكان لكلمتهم وقع في الصدور، وإن كانت حناجرهم ناشفة. ما أجمل الفوز والنجاح، وما ألذ مذاقه بعد صبر مضن وسير مشق وعقبة كؤود. والله أعلم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.